גם להחליט מתי הריקוד האחרון, מתי בסוף הריקוד צריך להסתיים. הכדור רם ג'וז'ה אחת, קאנר! תראה את השקט שלו והכל מתחיל, אופה, מקונן, הנה הרוחב, רם ג'וז'ה עם החזה, עוצר, מכוון לפינה, אומר לרני עודי, שמאלה של השוער, 1-0, בקל הרביה. של בקל הרביה, חיים מקונן חי את הקו טוב, חיים מקונן עובר טוב, חיים מקונן מהו? כדור גדול לבר שמש של ישרון, איזו הנה שמש נגיע. אז מחזיר למקונן, המגן הימני של בקה, שולח את הכדור טוב. هناك لاعبين اثنين مع عنان تعودون للاعب حايم ممتاز حايم في المقرب من اللاعب هناك حايم مكونان يوصل كرة الاتجاه أبرام غزاي ארמן מבין את הטעות שלו ומתנציאת בפני מיכאלי, ממשיכים לשחק, תראה את חיים מקונן במהירות שלו, מקונן, מנסה לעבור, יופי של שחקן, חיים מקונן! بحث عن فوز ميكونان ميكونان يحاول مرور يمر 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 ميكونان ميكونان مر ميكونان مر ميكونان يوصل ميكونان جول كثير من اللاعبين يلعبوا الباص في القريبين من منطقه الجزاء فريق عنان تعود هناك لحايم ميكونان يمر من الاول حايم باليسار يصوت نفس الاعدام الى اللاعب حايم ميكونان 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 ينطلق ميكونان يمر يمر ميكونان يمر ميكونان ميكونان يرفع كره على برنامج الجزاء لا يوجد تسلل لا يوجد لا يوجد تسلل الان حايم ميكونان حايم يمر من اللاعب الاول يرفع يمر من الثاني يمر تصويب ميكونان الان كابتن جول في التغطيه والان مرتده ايضا سريعه له والبقاء خمس لاعبين معي خمسه من فريق كوكاب الان حايم ميكونان ينتظر تقدم لاعب حايم ميكونان يمر من اللاعب بصوره ممتازه الى رام جوجا رام جوجا قريب من منطقه الجزاء ويوصل هناك ممتازه من رام بارشامي الاستمرار في الدعم
ليه ابو علباك الكره الان في الجهه اليمين عند اللاعب حايم ميكونان يرسل كره طويله هناك في جهه اللاعب والكابتن معاذ المباريات ايضا اللاعب الان كره مرفوعه بجهه حايم كره طويله مقام الحارس الان ميكونان والكاب 1-0 اللاعب حايم ميكونان يسدد وبان التشمش هناك بلاتيري ميكونان موسي خايم ميكونان اوبا يفش الركود حايم ميكونان يمر اللاعب بصورة ممتازة حايم يرفع كرة باتجاه اللاعب هناك ركلة جزاء قدم 6-0 والمسجل حايم ميكونان يسجل الهدف يوفي الجول